الدرس العاشر: تدريبات على قراءة نصوص تشتمل على مواقف حياتية مختلفة. التدريب الأول: اقرأ ثم أجب. أسرتي. أنا أحمد. أسرتي صغيرة. أبي وأمي وأنا وأختي خلود. أبي طبيب وأمي معلمة. أنا وأختي نساعد أمي في ترتيب البيت. عندي 6 سنوات وأختي 5 سنوات. 1. هات كلمة بها مد ألف وأخرى بها مد واو. باء. هات كلمة بها مد ياء. جيم. هات كلمة بها حرف مشدد. التدريب الثاني: استمع وردد. في العيد. أحمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محمد. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد. كل عام أنت بخير يا محمد. محمد. وأنت بخير يا أحمد. عيد سعيد. التدريب الثالث: اقرأ ما يأتي قراءة جهرية صحيحة. في المسجد. أذهب مع أبي إلى المسجد في كل صلاة. وصديقي محمد يذهب مع والده في كل صلاة. المسجد قريب من بيتي. أحب الصلاة في المسجد. التدريب الرابع: انطق ما يلي نطقا صحيحا. ساعتي صغيرة أعرف بها وقتي. أستيقظ من نومي. أصلي صلاتي. وأتناول طعامي. وأقرأ درسي. أساعد والدتي في أعمال البيت. ألاعب قطتي. وأمشط شعري. وأرتب حجرتي. وأنظف ثوبي.